اخواني السلام عليكم. عندنا هذا موتير نتاع tondeuse، moteur نتاع حشان حشيش gazon. هذايا باش نعملوه في moteur hors-bord، moteur bateau صغير، عملوه ونجح. هذا économie، ما ياكلش l'essence بالكل ويبرد بالهواء، refroidissement par air. ال moteur هذايا نشاهدوه معناتها فيه l'arbre من اللوطة، l'arbre من اللوطة هذايا نجيو نحيو الموس اللي اللوطة باش يحشو بيه نحيوه، ونجيو لهنا نعملو نقبة trou تاع 12، نجيو لهنا ونعملو نقبة و filetage باش يشد لنا l'arbre نتاع الموتير اللومباز. هذايا اللومباز اللي باش نركبوه، اللومباز هذايا نتاع موتير قديم، نحينا له اللومباز نتاعو ما عادش يصلح. باهي جينا لهنا وعملنا بلاكة شديناها بالبولونات. هذايا خارج l'arbre هذايا نتاع لوكا ما عادش نستحقوا للماء ولل pompe à eau. جينا عملنا له méplat هذيا كليناها بالمولة، موليناها باش يكبس عليها ال boulon نتاع 12 اللي عملناه، يكبس عليها ال boulon. ال filetage هذايا هو اللي عملناه، هذاك يكبس عليها. باهي الشدان كيش يكون هكاك. باهي كيفاش باش يركب مع الاخر؟ باش نعملو اربع ساقين من هنا، كورنيرات، اربع كورنيرات ونسوديوهم. بعد نسوديوهم هاوكم الاربع كورنيرات يكونوا هكايا، ندوروهم هكايا. هذوك الاربع كورنيرات. هات الموتير خلينا نحطوه، ولا شد هكا انت يجي منا ما تمس حتى شيء. باهي هذا الموتير شفناه كيفاش دور من غاديك باش تصور بلاصة ال boulon. اهبط لوطا، voilà هاكا الكز. بعد نحطوه point قد قد ونسوديو الاربعة هذوما. هاكا l'arbre كيفاش يدور من هنا. هذايا قلنا refroidissement par air، هاكا هذيك بلاصة ال boulon، هاكا يدور من هنا. باش نعملو ال boulon هذايا نلبسوه ضوي مليح. هذايا بعد ما نركبوه باش نكبسوه، voilà تا بعد نكبسوه بحاجة هذاك باش يولي يدور لنا. هاكا نشوفوه كيفاش يدور، نشاهدو فيه قاعد يدور في ال lisse. تو يقعد لنا ال point تاع الكورنيرات اللي باش نركبوهم، اربع كعبات باش نسوديوهم هكايا. هذا يبرد بالهواء الموتير هذايا و économie، ما ياكلناش l'essence، ما عادش نستحقوا لل pompe à eau.